ما سألتش نفسك ليه كل ما بتحاول تشم نفسك ما تلحقش وتقع في شر أعمالك؟ طب ما سألتش نفسك ليه الدنيا مكعبلاني جامد وبطلع من نقرة أقع في تحضيرة؟ ما سألتش نفسك لو عايز أطلع من الحالة اللي أنا فيها وعايز أعيش حياتي واستمتع بيها من غير أي مشاكل، يا ترى أعمل إيه؟ طيب ما سألتش نفسك أنا بشتغل ما بطلش شغل لكن مفيش بركة في داخلي، يا ترى أعمل إيه؟ نفسك الضنك اللي أنت عايش فيه يتقلب لسعادة وتستمتع بالحياة؟ لو سألت نفسك كل الأسئلة ديت يبقى تأكد إن الفيديو ده ليه. لما الشيطان عصى ربنا سبحانه وتعالى ورفض السجود لآدم عليه السلام، السؤال هنا يا ترى مين اللي وسوس لإبليس وخلاه يعصى ربنا سبحانه وتعالى؟ مين العدو اللي كان أقوى من الشيطان وقدر إن هو يوسوس له ويخليه يقع ويعصي ربنا سبحانه وتعالى علشان يخرجه من النعيم اللي كان متنعم فيه؟ يا ريت بس نقدر نستوعب الدرس اللي ربنا بعته لنا دلوقتي كويس جدا. طيب ايه رأيك ترجع معايا فلاش باك علشان تعرف ايه اللي حصل بالظبط لما عصى ابليس ربنا سبحانه وتعالى؟ حبيبي اللي ضيع ابليس مش المعصية اللي هو عصاها، ما كلنا بنعصي وبننسى ونرجع نندم ونتوب، لكن للأسف ان اللي ضيع ابليس ان هو مرجعش، ما ندمش، ما تأسفش، ما تابش. وعشان كده لما الكبر والاستكبار منعوه ونفسه الأمارة بالسوء قدرت عليه ومنعته ان هو يتوب من المعصية اللي هو عصاها، وده كله كان بسبب نفسه الأمارة بالسوء وخليته يكمل في الطريق اللي بدأ فيه. علشان كده ضاع، ما قدرش يتوب من ذنبه، ما قدرش يهزم نفسه الأمارة بالسوء، وعلشان كده وقع من معصية لمعصية لمعصية وقدرت ان هي تدمره. انت بقى لو محتاج تدور ازاي تعيش حياتك، ازاي تستمتع، ازاي ترجع لك روح الحياة تاني، ازاي تعيش والبركة تدب في حياتك من تاني، يا ريت بقى تخليك معايا وتعرف زي ما ابليس عصى ربنا سبحانه وتعالى، كمان آدم عليه السلام عصى ربنا سبحانه وتعالى. لكن معصية آدم عليه السلام كانت مختلفة، لأن آدم لما عصى ربنا سبحانه وتعالى نتيجة وسوسة إبليس تاب ورجع وندم لله عز وجل، وبالتالي قدر يهزم إبليس طبعا بمعونة ربنا سبحانه وتعالى. وعلشان كده لما رجع، لما ندم، لما تاب واستغفر، ربنا سبحانه وتعالى تاب عليه قبل منه. اوعى تعمل زي إبليس. انت عارف ايه اللي ضيع إبليس؟ ممكن دلوقتي اساعدك انك تجاوب على كل الأسئلة اللي انا سألتها لك. انت بقى لو محتاج تعيش الحياة بدون هم او نكد من غير اي منغصات، عايز ربنا يكرمك وتحس بطعم الحياة فعلا، تشعر بكرم ربنا عليك، يبقى لازم تعمل زي آدم عليه السلام. دلوقتي تقدر تجاوبني على السؤال اللي هسأله لك دلوقتي. لما آدم عليه السلام وإبليس عليه لعنة الله الاثنين عصوا ربنا سبحانه وتعالى، ليه ربنا سبحانه وتعالى لعن إبليس وليه تاب على آدم عليه السلام؟ كده انت اكيد عرفت الإجابة. لأن إبليس لما عصى ربنا سبحانه وتعالى الكبر والعناد والاستكبار ونفسه الأمارة بالسوء هو اللي خلاه ما تبشي ولا رجع لربنا سبحانه وتعالى، وبالتالي لما ما تبشي ربنا لعنه وجعله من المنظرين. أما آدم عليه السلام لأنه تاب وندم ورجع لربنا سبحانه وتعالى فرفعه الله سبحانه وتعالى وتاب عليه وغفر له، وده مقام التائب من الذنب. وهو ده الفرق. شفت بقى الرسالة اللي ربنا بعتها لك في الفيديو ده؟ علشان لما قلت لك خلي بالك وركز في الفيديو ده واعرف وتأكد ان ربنا بيبعت لك رسائل من خلال الفيديو ده، يبقى تأكد ان اكيد كل شيء بيحصل لك دي رسالة من ربنا سبحانه وتعالى ليك. الحق توب لربنا قبل ما يفوت الأوان، الحق ارجع واندم واستغفر. يقول الله سبحانه وتعالى وهو أصدق القائلين سورة نوح: فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. يبقى لو تبت، لو ندمت، لو استغفرت، تأكد إن ربنا هيبدل حياتك. وهو ده اللي انت محتاجه من الفيديو النهاردة. هو ده أول أسئلة سألتها لك. لو محتاج ربنا يغير حالك، لو محتاج البركة، اعرف ان ربنا سبحانه وتعالى بعت الفيديو ده ليك. ربنا في سورة الطلاق يقول: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. لو رجعت لربنا سبحانه وتعالى حياتك هتتبدل 360 درجة. مش انت اللي محتاج انك تحس بالبركة؟
مش محتاج تستمتع بحياتك وتحس ان الحياة فيها خير، تستمتع بحياتك وتحس ان انت حياتك كلها مرح وفرح وسعادة، محتاج انك ترجع لربنا سبحانه وتعالى وهيبدل الكون كله ليك. لو رجعت لربنا سبحانه وتعالى الكون كله هيحبك، الكون كله هيحاول يسعدك بأمر من ربنا سبحانه وتعالى. حبيبي ارجع لربنا سبحانه وتعالى، اوعى نفسك تضحك عليك، اخزي نفسك واخزي شيطانك، اوعى تعمل زي ابليس. ربنا يحميك ويحفظك من وساوس الشيطان ووساوس النفس الأمارة بالسوء. أحبكم في الله، أشوفكم بإذن الله على خير، في أمان الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.